رمضان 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 ويا حبيب. صباح الخير عليكم. اسمحوا لي بزاف على وجيناتكم مع هذا الصباح هذا. هاد الاغنيه هادي كدور لي في دماغي. علاش؟ تفكرت بلي رمضان بقى لي 20 يوم وانا نتفكر رمضان. رمضان بقى لي 20 يوم لي زاميغوس. رمضان بقى لي 20 يوم. الوقت كيدوز، الوقت كيطير. تغفيله حاولنا نحسنوا شي شويه هاد الجباده، ما كاينش فين نمشيو نقادو الحاله. ايوا هادشي اللي كاين. قلت لكم رمضان بقى لي 20 يوم، الوقت راه كيطير. او ماي جودنس. مي زاميغوس، غنتوما معنا في هذا الفلوق هذا. ما عرفتش البلان شنو هو الصراحه، شنو غادي نديرو. بيتيتر نصاوبوا شي حاجه في الكوزينه، بيتيتر نصاوبوا شي شهيوه، بيتيتر نصاوبوا شي حاجه، بيتيتر نصاوبوا شي باتيسري، شي لعيبه. ما عرفتش ندوزو بها الوقت. المهم نتشغلوا كيما نقدروا نتشغلوا. صافي هادشي اللي كاين. انا راك كتهضر في التليفون دابا. نتفيق معنا كنفيق بكري. اليوم فقت مع جو بونس 6 الصباح. صافي نويلا تفيق وداكشي، ومن بعد نتلاقاو نشوف اش نديرو. اوكي يلا ليتس جو. Bonjour tout le monde. انا يلا فقت الي ميدي 30 ميدي كيفيق قبل مني، دونك شفتو قبل مني في لو فلوغ. انا كنتوني يلا فقت، شربت ان بو دو، مازال ما فطرتش. اجي نوريو. on va faire du montage. ماشي du montage مي شي شتا بالله كانت مخبيه. واعره هاد لا لامب جو لافي كوموندي هادي كلكو جور من ويفير بور لا شامبر، اي دوكو ميدي غادي نمشي نمونطيها لكم يحطها في لا شامبر. عرفتو فين ديرها؟ ماشي بعدا نشوفوها كي دايره. هاي راه باينه كي دايره. سير لا شامبر هاو ميدي غادي يحلها. لا ديزا جو با ديري هاد الصوص بلات تحلى. انا ما عرفتش نجي هاد الصوص ما يمكنش بزاف. انا صايبت ليا فطيار. جي في دي بانكيك بروتييني، هادو درتهم هادي 2 جور. جافي با فلوغي ديك لا جورني، مي ان شاء الله دابا نعاود ندير لكم لا ريسيت. مي سينون الا فريمون مزروبين بها vous pouvez la retrouver في انستغرام ديالي في لا ستوري على اون. غتلقاو لا ريسيت. هادو سي دي بانكيك بلي فلوكون دافوان كيجيو الصراحه بنانين بزاف. يجيو كانوا مهدي عزيز علينا بزاف نفطروا بلي بانكيكس. صعيب شويه نبقاو نديرو لي بانكيكس ريغولي كل نهار باسكو سينو فريمون غادي نغلاضو بزاف. مي سينو هادو اي سون فريمون بون. لانديس غليسيميك ديالهم طايح بزاف. درت ليا اتاي بالشيبه وبالصحه والراحه. اوكي جايز، دونك اليوم جو خايب، المورال ما كاينش، حالتي حاله حجباني. بريف on n'en parle pas. Et بقيت كنفكر صراحه كنشوف دي تروك دي petites activités qu'on peut faire à la maison باش ندوزو الوقت. j'ai trouvé le yoga, la méditation, un peu de sport, apprendre à cuisiner, apprendre de nouvelles recettes, etc. وداكشي اللي كندير. غير هو اليوم j'avais besoin d'un petit truc qui va ajouter de la couleur dans ma vie. Et du coup j'ai essayé j'ai essayé غادي ندير واحد الحماق. مهدي il ne sait pas ce que je vais faire, je sais pas واش كيتسمع دابا باسكو راه داير لي زيكوتور. مي غادي ندير هاد التروك شعري نوريكم. J'avais reçu de la part de Lime Crime. Lime Crime c'est une marque américaine je pense ولا anglaise اللي كدير الماكياج. j'avais reçu من طرفهم ان غرو كولي كان فيه الماكياج ديك الساعه لي روج علير. اي كانوا صيفطوا ليا لي كولور سيمي بيرمانون ديالهم. دونك صيفطوا ليا لو روز لو فيولي ولو بلو. راه فحال كي لو بلو محال باش عمري غادي نزعم انني نديرو. دونك هادو ان فيت ماشي صباغه، هادو سي دي بيغمون اللي مخلطين افيك ان سوان، اللي مخلطين افيك دو ان جور دو كونديشنر بحال ان ديميلور مخلطين معاه دي بيغمون. دو كو سا دون un genre de coloration semi permanente. c'est des pigments اللي كيبقاو في شعركم كيمشيو ابري 4 الغسلات تقريبا. donc voilà ça ressemble à ça. عندي هاد الغوز هذا، اي عندي لو فيولي انا نوريه لكم. عندي لو فيولي سولتكم في انستغرام قلت لكم سامبل كيسيون اختاروا ما بين غوز وفيولي و جات 50-50. دوكم هادي سولتو قال لي فيولي، دونك جو بونس كو جو فير دو فيولي. صراحه مازال ما عرفتش، مازال جو سي pas vraiment encore. je pense que غادي نمشي plus vers le violet. je sais que le violet le rose كيتحيد دغيا من الشعر، يعني ça sera pas y aura pas de problème في la couleur et tout. غادي نديروه ليتس جو. غادي نديرو من بعد غادي نمشي نغسل شعري ونصايبو جو ماكي ونمشي نخلع مهدي va rien comprendre.
يده. يلا ار يو ريدي؟ داكشي في يده. جي بغيتك تلقات فيا. الغوز ويلي كاع ما كتبانش، خاصك بغيت لا ماشي غوز، بغيت وجهك يبان. وطلق فيك داكشي بزاف. يلا بالله. واش كيمشي داكشي؟ ويلي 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 يلا تجاوب. زوين. تادا. ما كانشي كيمشي شوف ياك. بيان سور تمشي مورا 4 5 الغسلات. لا الصراحه ما عجبنيش بزاف. اويلي وار. لا برك علينا هاد الحناق هذا. والله الا برك شوف صباعك كي ولا. غيمشي واش كتقيسيني؟ لا لا تلصق داك الشيء. واش ما غاديش تزكين انت من هاد الحماق؟ والله حتى جوار. شوف الكاميرا كتبان. لا دابا امتى غتزكين هاد الحماق؟ جامي. وفاش غنولدو ولادنا ندير لهم هادشي تا هما. كل واحد فينا يدير لون. اش تصبغ لك شعرك بالغوز؟ يجيك واعر. لا شكرا. واعر. لا والله ما تخافش هادي يديرها. لا ما تخافش. ما تخافش والله ما تخاف. راه ماتي دابا صبغت شعري بيدي ما درتش لي كون طلق ليا شويه في ضفاري. مي نو فرونشمون كيجا. جيتي كيوت. كيما اجا شعري طوال بعدا. ما عرفتش زعما حيتاش بدلتي اللون ولا غير حيتاش هكا انت كيوت وصافي. لا بصح دابا اللون كيفاش جا؟ بصراحه زوين. ما عرفتش كيبان بحال هكا في الكاميرا. حيت انا هكا اون لايف زوين. وريت في الكاميرا كيبان واعر. شوف الشعر شحال بغيون تبارك الله خويا. كنت باغا نديرو اوندولي باسكو اوندولي غيبان احسن من ليس، ولكن نيكست هكا زوين ياك. ولكن امتى يمشي؟ لا والله درنا اخويا مازال عندي حتى ما يبدا يمشي شي شويه غنعاود نزيد. سي جوست دي بيغمون سبا كولوراسيون. ندير غوز وزرق المره الجايه ندير الزرق. الله يهديك. عفوا عليك ما بلياش هذا الشيء. لا ولكن سي جولي. قولوا لينا في الكومونتير كيفاش جاتكم لا كولور. بصراحه انا جيم بوكو. شوفوا والله ما تيبانش زوين من اللور. سي فري. المهم دابا حيت ما صايبتوش مزيان. واحد البلاصه ما مصايباش. مي زوين جا معايا. واش غنقول؟ خاصك تحمد الله وتشكرو مرتك كاع الوالد تيجيو معاها. عمري درت شي لون وما جانيش زي الحمد خايب. لله راني حمدتو. المهم هذا هو نهارنا اليوم. عرفتو il fait gris الجو خايب هاد السيمانه. ils ont annoncé السيمانه كلها شتا وغيام. الصراحه ما كنحملش هاد الجو. كي دابا طلعت المورا شي شويه درت شويه الحماق. خصنا نعيطو لخالتي. واو بديتي. خصنا نعيطو لخالتي. خصنا نعيطو لخالتي. دري خالتي واش غادي تشوف هاد الفيديو. يلا خدات معاهم. في راسي غادي نقول لها لا دير كاميرا افون باش نشوف صا رياكسيون في وجهها. كيفاش؟ دير هكا افون وبان حدايا. واخا يلا بلاتي. ماما شو نوريك واحد الحاجه. ماشي هاي. بحالك وحق الله. مامتي غدا تصبح لك خضره. تصبح لك خضره وحق الله. انت كتشوفي شوف خالتي راه حمقني الكونفينمون ما كاين ما يدار. ايوا كيفاش حطارك جاك زوين. شتي راه هي. كنت غندير لو بلو في الاول. راكي معانا في يوتيوب. راكي معانا. لا صافي كوني هانيه انت خالتي. شوف انت قلت لمهدي المره الجايه انت اللي غندير لك. لا مهدي لا مهدي لا كيجي مع لو غوز. وي وي صافي زوين ناضي. زوين بوبي مخنزره. شوف بوبي مخنزره. ناري الي بال هذوك والله لا يدير. راه بغينا نتا وشوفي واللي ما عندوش مع المشاش بحال بابا وتيحماق عليها. بابا راه ما كيحملش المشاش كيتسطى عليها. انا الا دخلت
بلدي ما باقيش تعاود تخرج. Bon, j'ai fait des petites stories de où la spiffine, la chambre à coucher. Demain, je vais aller préparer la radioa parce qu'il est déjà 17h. Nous avons maquillé ça. صراحة je sais pas شنو غادي نوجد اليوم. كنت باغا نوجد واحد لاكيش مي دي كانت عجباه بزاف. كندير فيها القرعة والبروكولي وكاع داكشي. Mais ما لقيتش ni pâte fêtée ni pâte brisée. Ou franchement, j'ai la flemme de préparer la pâte. Donc je pense que غادي ندير نقدر غندير واحد دي سباغيتي بطوماط سوريز و لي زيبينار. On fait ça. Alors, on va préparer des spaghettis, tomates, épinards et زويته بلديه وثومه. دونك لي سباغيتي انا درتهم هنايا يسلقوا. تندير القيس ديالي انا هادي بلي سباغيتي كندير معلقه صغيره ديال زويته بلديه. كندير شنو كندير شويه ملحه شويه البزار. وهنايا اكسبسيونيلمون جبت ان بويون دو كوا ديجا دو بوف. ولكن vous êtes pas obligé parce que انا ما غادي ندير aucune viande غنديرهم فريمون فيجيتاريان. داكشي علاش زدت ان بويون دو بوف. دونك هنايا غادي نشعل البوطه درت مهدي بشويه ها العار ناري راه ميمكنش نشوفو كيلعب هادي فضيحه. درت هنا زويته بلديه ديغوس ديال الثومه درتهم بحال هكا. ودابا غادي نزيد غادي نقليها بعدا غير شي شويه باش تطلق المذاق ديال الزيت البلديه. غندير فريمون دي بات فاصون ايطاليان. وغادي نقطع طوماط سوريز و لي زيبينار ونديرهم يطيبوا مع هادشي. وغادي نزيد مليحه والبزار. الوغ هما تقلاو مزيان لي زيبينار جو سي با داك السيفلول كي دابا غادي نزيد لا طوماط سوريز. اي فوالا جو سي با مع شمال الكاميرا ديالي ولا كتبدا فلو مي هاي ديال لا طوماط سوريز نخليها شي طيب. Et du coup, juste après, كنزيدو لي بات لي سباغيتي وكنخليهم يزيدو يديروا شي شويه. حكيت جوج مطيشات فزدت لي سباغيتي وزدت شي شويه تاع الماء. صافي غادي نخلي دابا لي طوماط سوريز يزيدو يطيبوا شي شويه وما نحطهم على الطابل. ابري سي افو دو فوا تقدروا تزيدوا فيها الحرور تقدروا تزيدوا فيها طوماطو كونسيرف تقدروا تزيدوا فيها دجاج كتجي واعره هذه بالكروفيت اوسي تقدروا تزيدوا فيها الكروفيت تقدروا تزيدوا فيها الفرomage. انا خليتها فريمون هيلثي اي دوكو ما زدت لا فرomage ولا حتى حاجه. الوغ انا حطيت ليها مونجي مي راه مازال كيلعب تما دونك غادي يتغدى ابري. مهدي ها العرناري والله حتى صدعتينا. نسكت راه ميمكنش نسكت. ومهدي غير بشويه ماشي سكت لعب بشويه. المهم انا غادي نتغدى ودرت ان ايبيزود ديال لي مارسيي تشوفوا واش اليكس غادي تجي اليوم ولا لا مي اي دونت ثينك سو. ايوا بون ابيتي. واللي بغى دي سباغيتي هيلثي يتيستي هاد لا ريسيت كتجي لذيذه بزاف. واللي يزيد عليه الويل دوليف يبقى يزيد ان فيلي دويل دوليف فاش يطيبوا لي بات كتجي واعره. فريمون كيفاش كندوزو لا جورني دابا كل واحد كافقنت صراحه عيينا بزاف. هذه ديجا السبعه عيينا ما درنا والو ولكن كنعياو. دابا انايا راه شتني العكز وجالسه كنتفرج في ما سيري كنتفرج في ديناستي وصافي. وقيلا غادي ندير شي سياست غادي نعس ولا ما نعرفش مي صراحه ما كاين ما يدار. جي لا فلام دو نوض وندير شي حاجه بغيت نبقى متكيه وكنتفرج. يلا نايله بصح كتبلوكيني والله الا ما يفهموا والو يقولوا هذا حنا. نقول لكم شنو واقع. دابا انا فيا الجوع وجالس كنطلب من العائله باش تصاوب لي سلاطه. قال لي شنو بغيتي خصني ندير معاه الشونطاج. ندير معاه عرفتي اللي سمع كيقول كاع ما صايبت لك يلاه صايبت الغدا. لكن والله الا ما شبعنيش فيه الجوع. دابا المره الجايه نزيد بلوس دو كونتي. فيه فريمون الجوع والصراحه لا صاله هي كيفاش كتصوبها زوينه. ومن الصباح دابا انا جالس واقف عليها هنا بزطني والله فاك صوبي لي شلاضه. شنو بغيتي باش نصوب لك انا لا شلاضه؟ شنو بغيتي باش تصوب لك شلاضه؟ صوبي لي دابا شلاضه بغيتي. انت شنو بغيت بغيتك تنوض صايبه راسك. والله لا صافي انا نوض. والله قلتي لي غتصوبي صافي شنو بغيتي فيها؟ كل اللي كان انا ماشي مشكل والله الا شلاضه بديك لاصوص الحامض اللي كتعجبني صافي ما يكونش فيها الخص بزاف. واخا على وعدي وسعدي نوض نصايب شلاضه. شكرا دي احسن نهار في العالم. ولكن مازال كنسالف ان تروك. شنو هو؟ مازال ما عرفتش.
يلا تتعرفي قولي لي. عرفت شنو غدير. عرفتك انا قريت في دماغك. شنو ما نقولش انا باسكو ما كانتش هي ما غادي نسميتو غنصدق مصيد. شنو اسير سير انتي شي حاجه في الكوزينه. شنو هي غدا شي حاجه غدا ولا الله الله بلاتي نشوف انا احسن. قلت صافي عرفني قلت لك نوضي نغسل الماء عندنا ما كاينينش بزاف والله ما كاينين بزاف. لا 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 انا كيعجبني نتكونسونطرا مع الماء. مي اون ميم طون تو تغسل وانا جو بريبار. تا تسالي وديري داك ديال لاصال. لا مهدي ديما ما كتصدقش غاسلهم. تا وصلوا هاد المره بالله. شحال من مره كتنوضي كتلقاهم مغسولين برك ما تكذبي. ما شحال هادي فاش كنت كنسمع الطل. لا وصافي ملي جلسنا من الخدمه ما عاودتيش غسلتي. لا والله لا بصح. والله الصباح باوي راه سي روز. لا هذا كنتهرس ليا شحال شفتو هكا راني بيزار. لا يتهرس صافي والله الا غادي نغسل قبل ما نمشي نعس دابا. هانتوما شاهدين. نتوما والله الا غنغسلهم بالله. ايوا صافي نصايبو السي ميدي شلاضه يلا. وما تديريش الماعن بزاف. ما ندير غندير سلاطي. يلا حنا صايبنا الشلاضه للسي مهدي. يلا مهدي اجي خد سالاد. It's so good. سي بون. It's so good. بصحة Merci. de rien Good morning guys. كنتلاقاو لو لوندومان مع بوبيتو. هاي ماي في say hi. مي كنتلاقاو لو لوندومان دونك البارح الصراحه انا غيان في سيتي ما كانش يمكن لينا نقصو نفلوغيو لكم باسكو كنا غير متكيين في الكنابي كنتفرجوا من بعد نضنا نعسنا وما غيان في لما هما الاخرين ما غسلتهمش انا غسلهم غير مهدي دونك فوالا اليوم فقنا لا بون هومور حيت كاينه الشميشه اي سي جينيال جادور كنفيق كنلقى الشميشه كامسه. غادي نوريكم واحد الروينه مورايا. جي فيلمي ان توتو دوكو هات لو لوك هذا سور انستغرام. جو سي با واش غتشوفوا هاد لا فيديو غيكون تحت مي غنخلي لكم انستغرام ديالي جوست لا دخلوا تابوناو اي دوكو فوالا بصراحه سا ما في غراف plaisir de filmer le tuto tout simplement. Ça fait très longtemps ما صورتش les vidéos maquillage et ça me manquait donc moi je me suis défoulée حطيت لكم لا فوتو sur Instagram. هات لا فوتو هادي جبت بزاف ديال الناس يعجبكم الحال et ça vous a fait du bien انكم تشوفوا une photo colorée voilà qui donne de la bonne humeur tout simplement. So yes دابا غادي نمشي نصايب غديوه مهدي قالك تشها الشلاضه عاوتاني دونك غادي نديرو اون سالاد وغادي ندير كفيته مشويه معاها وصافي. اختي عيطات لي قطعتني دونك دابا غادي نمشيو نصايبو غديوه. اجي سي هاي كاع ما شفناكش اليوم. نوريكم الزين راجلي الحبيب. شوفوا شحال زوين. دخلتي شفتي البارح ما لقيت ما يدار ما جانيش الناس وانا نقول لهم انستغرام بوزي مو فو كيسيون ونجاوب بقاو كيسولوني غير عليك واش ما تقاداش الحب واش ما نقصش الحب فاش تزوجتو. دخل شوف ما ستوري والله عرفتي راه جاوبت مزيان غادي تفرح فاش غادي تشوف داكشي اللي جاوبت. كيفاش جاوبتي انت بعدا باوي درتي داك في انستغرام جاوبتي جي ريبوندو او كيسيون. نشوف داكشي. ايوا صافي بوبيتو نصايبو دابا غديوه. ها هي غديوتنا صايبنا اون سالاد حيت مهدي قال لك والو بغيت انا غير شلاضه صافي مهدي بحال داير ريجيم ولا كياكل غير شلاضه دونك هادي درت هدا كبيره كنت ناكلوها بجوج. درت كفيته كانت عندي كفيته في الثلاجه باش ما تخسرش درتها. واه شو هو الاول خرج غادي نتفرجوا في مارسيل. والله الا شي كونطونطه مهدي ما تشوفش هذيك الشوفه انا فرحانه هادشي حاولنا كنتسنى هاد ليبيزود. Let's go! Hey guys! Donc on se retrouve دابا هادي السبعة العشية كيبان لكم شي الظلمة حيت بدا كيطيح الظلام مازال ما بغيتش نشعل الضوء ما عرفتش علاش مي راني جالسه كندير المونتاج جو مونطري. انا جالسه هنايا في البيت كنت في الجوج وكندير المونتاج. بزاف الناس كيسولوني شنو هما لي لوجيسيال اللي كنستعمل بور مونتي. بون بور لي فلوغ كنستعمل اي موفي فاش كيكونوا دي فلوغ عاديين فاش كيكونوا دي فلوغ خاصهم بلوس الخدمه اكسترا كنمونطيو في فيلمورا ولا سينو عندي فاينل كات برو اوسي. دونك فوالا سا ديبون كل مره باش ولكن لو بلو سامبل اون فا دير اي لو بلو فاسيل في كاع لي لوجيسيال انا بور مو هو اي موفي. هاي سالي
اليوم j'ai vraiment du mal à rester concentrée كنمونطي شويه وندخل شويه اليوتيوب ونمونطي شويه وندخل شويه الانستغرام شويه واتساب لي شي ميساج. Je suis pas concentrée du tout. Mehdi il est en train de monter d'autres vidéos. Il est en train de monter sa propre vidéo. La vidéo اللي غادي يحط ان شاء الله sur sa chaîne très prochainement. Mais voilà انا يلاه دابا je vous montrer. دابا يلاه مونطيت 7 minutes. باقي عندي 20 minutes تقريبا وعاد مازال غادي تشوفوا مازال خصني نمونطي ابري لا سويت ساعات لا جورني. دابا قلت زعما نمونطي داكشي اللي كان افون. شكون المبرزيطه اللي جات تبرزت ماما؟ شكون المبرزيطه جات تبرزت ماما ال طرافاي؟ اش تمشي ديال مي بانسو. اجي دوك لي بانسو راه خصهم يتغسلوا تغسليهم ليا تعفيني منها 13 تغسلي ليا مي بانسو ما فيه. شو زعما راه كتخبى زعما راه تتخبى. زيدي ما في اجي نلعبوا بهذا. اجي ندير لك شويه الهايلايتر بلاتي. الهايلايتر سي كوا ça c'est un pinceau éventail كنقدو نديرو به الهايلايتر. صايبت المهدي شي وانا صراحه ما كنبقيش كنتعشى هاد اليامات. جو مو سون بوكو ميو ملي حبست العشاء. دونك درت ليه واحد لادانت كانت عندي في كنت مخرجاها من الفريغو. درتها بزويته بلديه شويه تاع الملحه شويه تاع البزار شويه سكينجبير اي شويه الكريم فريش. جوست ابري زدت ليها هاد لافارس اللي كتبان لكم. ان فيت هذه سي القرعه بالبورو اللي كنت صايبت في ان فيت سي العماره ديال واحد لاكيش كنت صايبتها وبقى منها دوكو زدتها في الدجاج جات لذيذه ايبر. دابا غادي نحط المديتيشن. ما عنديش المانا. شوف هادي كيلعب غادي نبرسطو. واخا ماشي ترقص معايا واش انت لاباس؟ لا لاباس يلا واحد جوج ثلاثة. لما يعلم ما عين والفراش طول مقالي. لما يعلم ما عين والفراش طول مقالي. لما يعلم ما عين لما يعلم ما عين وغنى. نوض تصل الماء نوض. لا عافاك سيدي غنى يعلم ما عين. انا موهوبه خليني نعبر على الموهبه ديالي. دابا مرض. غنى يعلم ما عين الفراش طول مقالي. غنى يعلم ما عين الفراش طول مقالي. غنى يعلم ما عين ولا بركه ما تضربي لا بس. لما يعلم ما عين لي زامي كان هذا هو الفلوق ديالنا. جيسبر يكون عجبكم وجيسبر تكونوا دوزتو بقيتو زوينه معنا بحال ديما. انا نقول لكم سلامه ونتلاقاو تري بروشينمون ان شاء الله فلوق جديد. غو بيزو باي.